كوكيز والطعم دمار. الشكر البني يحتاج 3/4 كوب شكر عادي، ونضيف عليه دبس تمر ونخلطه زين. وبس هيك كمل عندنا الشكر البني. بيضة بحرارة الغرفة، 150 غرام زبد بحرارة الغرفة، 3/4 كوب شكر بني، ربع كوب شكر عادي، ونخلطهن زين. خاشوقة فانيلا، خاشوقة صغيرة سوداء، رشة ملح، خاشوقة نشا، كوبين طحين. وهسه نخلطها. وهسه نعجن حبيبات كاكاو. وهسه خليها بالثلاجة 10 دقائق. وهسه ناخذ لنا عجينة ونشكلها على شكل كرات. وهسه ندخلها الفريز مدة 10 دقائق حتى تتماسك عندنا العجينة. وهاي بعد ما طلعناها من الفريز وندخلها الفرن محمي مسبقا، ونشغل نار من فوق ومن جوا على نار هادئة مدة 10 دقائق إلى 12 دقيقة، وبس تصير ذهبية نطلعها من الفرن. وبعد ما طلعناها من الفرن ننتظره يبرد، بعدها نشيله.